السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، اليوم حديثنا عن أعظم شخصية عن النبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، رحمة للعالمين، هاديا للبشرية، ونورا لمن أراد الهداية. أيها الإخوة الكرام، قد ولد النبي صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين الثاني عشر من ربيع الأول في مكة المكرمة. كان النبي صلى الله عليه وسلم منذ صغره معروفا بالصدق والأمانة، حتى لقبه قومه بالصادق والأمين. أيها الطلاب، إن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم كانت أعظم الأخلاق، كان نموذجا كاملا لأخلاق الحميدة. قال الله تعالى في القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تعالى في مقام آخر أيضا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أيها الإخوة الكرام، في سن 40 أوحى الله إليه وأرسله رحمة للعالمين. عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة، فكان لا يرى الرؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. ثم حبب إليه الخلاء، وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه زوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها. فجاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. فقال: فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة حتى بلغ مني الجهد، فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خديجة يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد فقال: زملوني زملوني، فزملوه حتى ذهب عنه الروع. فقال لخديجة، أخبرها الخبر: لقد خشيت على نفسي. فقالت لخديجة: والله ما يخزيك الله أبدا، والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكلب وتكسب المعدوم وتقري الزيت وتعين على نوائب الحق. أيها الإخوة الكرام، في سن 10 من الهجرة لقد أدى النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع، فخطب خطبة جامعة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إن ربكم واحد، وإن إلهكم واحد، وإن أباكم واحد، كلكم لآدم، وآدم من تراب، لا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى. فقال فيها: ما تركت فيما تمسكتم لن تضلوا به بعدي، كتاب الله وسنتي.
قال حسان بن ثابت رضي الله عنه في مدح النبي صلى الله عليه وسلم: وأحسن منك لم تر قط عين، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أيها الإخوة الكرام، سيرة النبي صلى الله عليه وسلم هي النور الذي يهتدي بها المسلم رحمة للعالمين. نسأل الله أن يجعلنا في كل وقت متبعين لسنته والمحبين، وأن يجمعنا معه في الفردوس الأعلى. وآخر دعوانا أن الحمد لله.